القديس يوحنا الهرقلي. في سنة 304 ميلادي كان في شاب اسمه يوحنا الهرقلي، اتولد في مدينة هرقلية في آسيا الصغرى. أبوه كان والي في زمن الإمبراطور دقلديانوس اللي كان بيضطهد المسيحيين، لكن رغم كده ربى يوحنا على الإيمان بالمسيح من صغره، ولما والده تنيح بقى يوحنا والي بدله. بس لما جه أمر من دقلديانوس إن كل الناس تسجد للإله أبلون، يوحنا رفض بكل شجاعة، فأمر الإمبراطور إنهم يسجنوه. وهناك في ظلمة السجن ظهر له الرب يسوع بنفسه ونور عليه، وقال له بكلمات مليانة عزاء وتشجيع: ما تخافش يا يوحنا، أنا معاك. الإمبراطور حاول يخدعه وقال له يروح مصر يجمع الخراج ويصلح معابد الأصنام اللي اتهدت، لكن يوحنا استغل الفرصة وبدأ يهدم البرابي ويبني مكانها كنائس. كان شايف في كل حجر فرصة يشهد فيها للمسيح. وفي يوم شاف الوالي سيرياغوس وهو بيعذب المسيحيين، لكن يوحنا شاف منظر غريب، شاف ملايكة بتنزل وتحط أكاليل على رؤوس الشهداء، فصرخ من قلبه وقال: أنا مسيحي. الوالي حاول يلاطفه ويخليه يرجع في كلامه، لكنه مرضيش، فأمر إنهم يقيدوه بالسلاسل ويبعتوه للوالي أريانوس في أنصنة، وهناك بدأوا يعذبوه عذاب شديد. علقوه على آلة الهمبزين وضربوه بالسياط وسلخوا جلده، لكنه كان ثابت ومبتسم كأنه شايف المجد اللي مستنيه. وفي الآخر أمر أريانوس إنهم يقطعوا راسه، فنال يوحنا إكليل الشهادة في نواحي القوصية جنب أسيوط. بركة صلواته فلتكن معنا أمين. لو عجبتك القصة ادعمنا بمتابعة واترك تعليق وشير الفيديو. مون جيسو.